السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشني من الفيديو اللي فات، يا رب تكونوا بخير. ما عندكيش عيش في البيت، مكسلة تطلعي بره تجيبي؟ انا هقولك تعملي ازاي نعيش في البيت باسهل المكونات، من غير ما تعجني وتهبطي نفسك، ومن غير فرن كمان. المفيد من كل ده ايه كمان؟ لو انت عندك شوية لبن بقالهم يومين جبنهم، ممكن تحطيهم في الوصفة دي. ولو ابنك او بنتك ما بيحبوش اللبن، ممكن تحط لهم في الوصفة دي كمان، هتبقى مغذية ليهم وهنضحك عليهم، وجسمهم كده هياخد فايدة اللبن من غير ما يشربوا من اللبن. شوفوا حلاوة العيش، شوفوا طعمه، شوفوا الرغيف عامل ازاي وطري ازاي. هنعمله بطريقة سهلة على الكل، وممكن بقى نعمل بقى ايه شوية للفطار او شوية للعشاء، يبقوا حلوين كده وسخنين معانا وطريين في نفس الوقت. اللي ما يعرفنيش، انا اسمي ايمان، واتمنى وجودكم معايا في القناة علشان القناة تكبر بيكم. ولايك للفيديو، ونسمي الله كده ونصلي على رسول الله، ونبدأ بالوصفة بتاعتنا. يلا بينا. معانا هنا عجانة صغيرة. اول حاجة اللي احنا هنعجن فيها ده نص كيلو دقيق، عمل معانا 3 كوبايات الا شوية، وعليه معلقة سكر ومعلقة ملح. السكر يكون اكتر من الملح، وباكو خميرة، خميرة فورية او الخميرة اللي هي البيرة التانية اللي هي بتبقى مكعبات دي، بتكون حلوة قوي في العجن. ومعانا هنا معلقة خل. الخل محسن قوي للمعجنات، بيكون تأثيره حلو قوي على المخبوزات. وكوباية لبن رايب او لبن عادي علشان نعلي القيمة الغذائية بتاع الخبز بتاعنا. وفي نفس الطبق او الكوباية اللي كان فيها اللبن هنحط فيه مية، ونزود العجينة بتاعتنا شوية بشوية لحد لما العجينة تكون مش محتاجة مية. الدقيق مش زي بعضه، الدقيق انواع، في بياخد مية زيادة وفي مية بياخد مية اقل. النص كيلو اللي معايا دول اخدهم كوباية اللبن اللي كانت معايا، وكوباية الا شوية من الكوباية اللي هي كانت فيها اللبن، كوباية مية كمان. دي مش كوباية، دي بولة كده بتاع شوربة. انت العجينة هتكون في ايدك، وهتكوني شايفة هي محتاجة قد ايه مية، وحساها كده بايدك. احنا عايزينها تكون طرية كده زي الملبن، وتكون ما بتلزقش. هنفضل بقى نعجن فيها، وهنا كنت بزود مية شوية بشوية كده، ومن فوق لتحت ومن تحت لفوق كده، نفضل نضرب فيها كده ونعجن كويس. بعد لما عجننا كويس بقى هنحط معلقة زيت ونبدأ نعجن فيها. هنا انا كنت نزلت العجينة على الارض علشان مش متحكمة، وخلصتها عجن. ونغطيها باي كيس او بسترتش، ونغطيها كمان بفوطة، عندنا فوطة مطبخ اي فوطة، ونسيبها ترتاح وتخمر. بعد لما ارتاحت سيبناها نص ساعة نفضي الهواء اللي فيها كده. جبت هنا صينية وعليها دقيق، رشيت عليها دقيق. هنا بقى نبدأ نشكل العجينة بتاعتنا او نقورها، نقسمها بقى تكون الكور كلها بحجم واحد. شوفي انت بقى عايزة الرغيف بتاعك هيكون كبير ولا صغير، وقسمي الكور بتاعتك على قد. هنا بقى حاولت اقسم الكور كده تكون كلها حجم واحد، والكبيرة قطعت منها حتت برضو علشان يطلعوا متساويين في الحجم وكله بنفس الشكل. خلصتهم وغطيتهم علشان يخمرهم تاني. خمرهم وبقوا ما شاء الله كبارهم. الحجم اللي انا عملته طلع معايا 13 واحدة، 13 رغيف. لو صغرتيها عن كده ممكن يطلع معاك 16 رغيف على الرخامة. وبدأت كده افردهم بقى بالنشابة، نرش تحتهم دقيق عشان ما يلزقوش، وفوقهم شوية دقيق صغيرين او شوية دقيق على النشابة اللي انت بتفردي بيها علشان ما يلزقش. وبعد لما تخلصي تنفضي الدقيق اللي عليها الزيادة بالشكل ده، وتحطيها وتغطيها. ونبدأ الفرد من الناحية اللي احنا بدأنا بيها علشان تكون خمرت شوية. وبعد لما نفردها نحطها برضو على صينية ونغطيها لحد لما نخلص كل الكمية. وانتي بتفردي العجينة بقى تحطي ايدك في الاخر كده زي ما انا بعمل وبلفه علشان يطلع مدورة متساوية. وانتي شغالة حاولي تساوي الاطراف علشان يطلعوا متساويين. وبالشكل ده خلصت. وحتة قماشة نضيفة حطيتهم عليهم كده فوق وتحت، طبقتين كده على الصينية علشان ما يلزقوش، ونغطيهم
لحد وقت التسوية. وقت التسوية بقى تجيبي طاسة او حاجة ما بتلزقش، تكون طاسة او صينية تيفال جرانيت بقى او سيراميك، اهم حاجة تكون ما بتلزقش، ونسخنها كويس قوي وما ندهناش ولا زيت ولا اي حاجة، ونحط العجينة بالشكل ده ونقلبها كل شوية وما نسيبهاش غير لما تتنفخ. نقعد بقى نضغط بالحاجة اللي احنا بنقلب بيها، المعلقة او اي حاجة اللي احنا بنقلب بيها، نضغط كده لحد ايه لما يتنفخ معانا. شوفوا ما شاء الله كلهم اتنفخوا مقبم بالشكل ده. والنفخة دي مهمة علشان بتكون مفرغة الرغيف من جوه، لما نيجي نقسمه يتفتح بسهولة. لو ما اتنفخش هيكونوا الطبقتين لازقين في بعض وعمرهم ما يتفتحوا معاكي. اللهم صل على النبي. شوفوا الجمال اتنفخ ازاي، ونقلبه هو كده استوى، ونقلبه يمين وشمال كده علشان ايه ياخد اللون الحلو ده. شوفوا كله نفخ معانا ازاي. والرغيف اللي ما يرضاش يتنفخ اتك عليه كده، تفضلي تتك عليه بس مش قوي، اللي هو بمعنى الصح تقتليه يعني، لا بالراحه كده وبشويش هيقوم نافخ معانا بالشكل ده. شوفوا. وساعات هو بيتنفخ يكون مخروم كده مش بيرضى يتنفخ، تقوم متكيه على الحته اللي اتقطعت منك هيقوم منفوخ على طول معاك. شوفي الحلاوه. شوية كده قبل الفطار او العشاء بيكونوا سخنين ويفتحوا النفس الواحد يكمل اكله كده وياكل لحد لما يشبع. نتكة كده على الاطراف، نقفل الحتت اللي بتتفتح لما بيتنفخ، هيكون بالشكل ده ويتنفخ معانا بسهولة بالشكل ده. ونقلبه يمين وشمال علشان ياخد اللون، هو بيستوي بسرعة اللي ياخد بس اللون معانا ده عشان ما يكونش ابيض. شوفوا نتك عليه يقوم منفوخ على طول بالشكل ده. وخلصنا كل الكمية اللي معانا ما شاء الله. اللهم صل على النبي. طري. شوفوا الحلاوة وشوفوا الطعامة، طري جدا طراوة لا تتوصف، ومن جوه مفرغ. وسندوتشات للحضانة او للمدرسة بقى، فطار عشاء، جميل قوي قوي قوي. والعجينة دي كمان ممتازة للحواوشي او الفطاير اللحمة، نحشيها لحمة. شوفوا مفرغة ازاي من جوه، وطراوة، وطعمه جميل جدا، واللبن باين فيه، وسهل. واحلى سندوتشات او عيش طاسة، ولا فرن بقى ولا عجن ولا اي حاجه، ولا نبهدل نفسنا ونبهدل المطبخ. حلو قوي ولذيذ قوي في السندوتشات. شوفوا الجمال. وجبت بقى كيس شيبسي كده جنب الاكل، وده كان العشاء بتاعنا واللي فضل عملته سندوتشات لمكة للحضانه الصبح. بس كده يا حبايبي، يا رب الوصفه تكون عجبتكم، وما تنسونش بقى في اللايك علشان الفيديو يترفع كل الناس تشوفه، وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. والسلام عليكم.